احنا لما بدينا في بداية الطريق اخذنا مشروع كبير مع الاتحاد الاوروبي لمدة 3 سنين، وهي كانت عمليا مرحلة تأسيس المؤسسة الجذور الشعبية المقدسية جراس روتس القدس. فمن خلال هذا التمويل طبعا احنا جبرنا نبني المؤسسة حسب المعايير الأوروبية في هذه الحالة، اللي هو جزء منها منيح، ولكنها مش بالضرورة بتتجاوب مع ثقافة المكان من ناحية، ومن ناحية أخرى مع احتياجات وأولويات أهل البلد. فبعد ما أنهينا هذا المشروع وصلنا لمرحلة إنه طبعا برضو خلص التمويل، قررنا ما ندخل في هذه التجربة أخرى مرة، ما نأخذ تمويل مشروع كبير، بل كرس الوقت انه نبني المؤسسة حسب استراتيجيتنا، حسب رؤيتنا وحسب رؤية اهل البلد، لانه احنا بدنا في نهاية الامر نتجاوب مع احتياجات اهل البلد واولوياتهم، مش مع الاملاءات الخارجية الدولية والغربية اللي دائما تيجي مع شروط معينة، شروط سياسية حسب رؤيتها. فأخذنا استراحة خلينا نسميها من التمويل من هاي النوعية. في هاي الفترة اشتغلنا بشكل تطوعي في المؤسسة، كتبنا استراتيجيتنا اللي فيها قررنا انه هذا اللي بدنا نشتغله، هذا اللي البلد بتحتاجه، هذا البلد تطلبه مننا انه نشتغله. وقررنا انه عمليا ندعي اللي بيحب يعطينا تمويل حسب استراتيجيتنا، حسب رؤيتنا، مدعو لذلك بدون شروط سياسية أو تقييدات. وغير هيك ما رايحين نقبل التمويل الخارجي. فهو الفكرة كانت إنه نكسر الدائرة اللي فيها المؤسسات المحلية بتلاحق التمويل وبتضل علقانة في هاي الدوامة اللي عادة مشاريع مدتها من سنة ل3 سنين، وبعدها بده يدوروا على المشروع اللي بعده. عمليا المؤسسات ما بتنجح في تطوير استراتيجيتها وتحقق رؤيتها بنفسها، بل بدها دائما تشتغل وفق معايير خارجية. في هدول السنتين بنينا الاستراتيجية وبثناها، وعمليا نجحنا لانه شفنا انه في تفاعل. حصلنا على تمويل نواه الكور فاندنج من عده جهات، طورنا الوسائل اللي فيها احنا بنعمل دخل للمؤسسه عن طريق انه بنبيع منتجاتنا، الكتاب والخرائط، بنعطي جولات سياحيه لزوار البلد، من بعثات اللي بتوصل على البلد او من سياحه عاديه. فاليوم احنا بنغطي بين 30 ل 40% من ميزانيتنا السنويه من عمليا بايدينا، وباقي التمويل بنحصل عليه من جهات مقبوله علينا من ناحيه سياسيه، وبرضه اللي معنيه في الاستدامه تبعت العمل التنموي في البلد، وهي بتعطي التمويل بشكل غير مشروط للمؤسسة اليوم. والفكرة انه نبث هذا النموذج لباقي مؤسسات هون في فلسطين، لانه اليوم الوضع انه عمليا في زي ما حكينا دائرة اللي بيسيطر عليها الأجنبي، اللي بيسيطر عليها المؤسسات الكبيرة الدولية، وهي عمليا بالقدس خصيصا، لأنه في القدس كمان اللي هي تحت احتلال، السلطة الفلسطينية ممنوعة من النشاط. فلذلك ما في أب وأم أو قائد للمقدسيين غير أنفسهم، فهذا خلق فراغ اللي عبته المنظومة الدولية. واحنا الفكرة انه لا، اهل البلد لازم يقودوا العمل والنشاط ويقرروا شو اولوياتهم بالنسبة للقدس. فالفكرة انه ترجع نقاط القوة والقيادة لأهل البلد، وهن يملوا على مين بده يساهم من الخارج الأولويات تبعتهم.